مساء الخير عليكم، شلونكم؟ يا رب الكل بصحة وبعافية. اليوم صورت لكم vlog كلش حلو. طلعنا مول القاهرة، طبعا هذا مال قبل يومين، بس لحد ما امنتج واسجل الصوت فياخذ مني وقت. فكانوا مستعدين لرأس السنة، مثل ما تشوفون الأجواء كانت كلش حلوة. رحنا الظهر على مود الازدحامات ماكو شوية، وصدق كانت يعني شوارع فارغة والمول كان فارغ، فقلت خلي أصور لكم حتى أخذكم جولة وياي تغيرون جو. هنا شوفوا شقد حلو هذا القطار اللي يفتر، والله تمنيت اني اصعد بيه بس مال الجهال ما يصير. شوفوا الاجواء كلش حلوة. وهنا صورت لكم من فوق، طبعا اللي يخاف من العلو لا يشوف هذا المنظر، ترى اكو هواية عندهم فوبيا من العلو يخافون. شوفوا المول كان فارغ، يعني مجرد ما هيك كم نفر، وحلو هادئ، تحسون ماكو هوسة، يعني صدق أحسن وقت رحنا بيه. خطية جهال مختنقين بالبيت وقالوا ماما طلعينا ونلعب شوية بالألعاب اللي بالمول، قلنا يابا خطية هم حقهم علينا لازم نطلعهم. هنا تعرفون إنه لازم أفوت على الملابس وأقلب، أنا أحب LC، فطبيت أشوف الأسعار نار نار نار، بالذات هذني مال الأطفال أسعارهم خيالية، يعني صدق خيالية. بس هماتين عندهم شغلات تخفيض مسوين عليها، طبعا مو كل شي، شغلات بسيطة. إذا تسمعون هاي الطقطاقات وأجواء مال رأس السنة، الجهال كلها بالشارع ويطقطقون وفرحانين. إن شاء الله يا رب يدوم الفرحة، إن شاء الله سنة خير على الجميع بجاه النبي محمد. هنا شوفوا أخذت لكم جولة سريعة بملابس الأطفال. كنت محتاجة أخذ بلوز لابني مال مدرسة أبيض، والحمد لله أول ما طبيت لقيت واشتريت، وسعره كان كلش مناسب عليه تخفيض. سعره القديم يمكن 13 هيجي شي، مخفضيه مسوي 6750، فكلش سعره كان حلو. قلت الحمد لله توفقت من أول ما فتت، خوش شغلة هاي ما تعبت. تعرفون الأطفال استهلاك بالذات المدارس، فدائما أشتري لهم، وحتى من نغسل الملابس ما تنشف بنفس اليوم، فمضطرين ناخذ أكثر من قطعة على مود تقاوم. شوفوا هاي الليبلات الأحمر يعني تخفيض عليه، بس رغم ما خالين ليبلات أحمر هماتين تخفيض، بس هم غالي، يعني تحسون القطعة ما تستاهل هيجي سعرها كخامة وكشكل، بس عندهم هم شغلات حلوة. بس شنو هنا ما احكي لكم، ابني الصغير لعب جولة بينا، يختل بين هذني وندور عليه، يعني اني ما اعرف شلون صورت، بدع ابداع سوى، يعني صدق الجاهل ما ينطلع وياه ابدا. خطية ذولاك شوية كبار جهالي يمشون وعادي وطبيعي، وطبعا اول ما طبينا لعبناهم حتى شنو ناخذ راحتنا، بس الصغير اصلا يعني حاربنا حرب. هو خطية، هو في باله هو دا يلعب، يعني من حقه يلعب، بس هو بنظرنا احنا دا يخبث ودا وكاحة. يعني تخيلوا هاي الرفوف والله العظيم صعدها ووقع، ما لحقت حتى ألزمه هالقد ما سريع. الله يعطيهم الصحة والعافية. شوفوا ذني البلوزات، طبعا هاي فتت القسم الرجالي، أحب أوحوش بالقسم الرجالي ملابس هيجي شغلات. ما شاء الله اليوم الجهال كلها بالشارع طالعين والناس طالعين، إلا أني بالأعياد والمناسبات أبدا ما أحب أطلع، بالبيت أحسن لي. طبعا اليوم هو رأس السنة، فأكيد هسه الشوارع كلها مزدحمة. طبعا ختمناها بآيزبري، أكيد أكيد أني من عشاق المانجا، وكل ما يصادفني أو بطريقي لازم آخذ، لازم وأشرب المانجا واندعولي. وهنا رجعنا، خل اضحككم على هاي الشغلة. تشوفون هاي الجزرة الوسطية مالت الورد، هذيك مو صبة. اني من شفتها هيك عبالي مرة قاعدة لابسة عباية وقاعدة، والله العظيم. بعدين انتبهت يو هاي صبة وصابغيها اسود. قلت شنو السالفة، كبريت ما اشوف صايرة، قهرت على روحي والله. والدنيا نهار هماتين مو ليل. هذا اخذت له هذا البلوز، هذا مو مال مدرسة مال طلعة، هماتين تخفيض عليه، كان سعره القديم 24,750 يمكن، مخفضين للنص صاير 12,750. شنو هاي؟ وبطنه كلش حلو، مبطن كلش حلو، فرو بطنه. وهذا قلت لكم للمدرسة هماتين مخفضين سعره للنص. واخذت لهم جواربات على مود المدارس، تعرفون استهلاك فتفيدنا. وطبعا اختم وياكم العشاء مالتنا من مطعمنا المتواضع، وال finger potato عراقية تجنن. واللي هنا أكون وصلت لنهاية الفيديو، إن شاء الله استمتعتوا وياي. لا تنسوني بال like والاشتراك، تكتبوا لي تعليق حلو مثلكم، وأحبكم ومع ألف ألف سلامة.